السلام عليكم، هلا والله بشباب. طبعا اليوم راجع لكم سكربت 1xBet، سكربت الطيارة وسكربت التفاح. طبعا يا ولد، ان شاء الله راح انزل لكم تحديث للسكربت. فيا ولد، قبل ما نبلش بالفيديو لا تنسى تسجل ويانا بال promo code. ال promo code مالتنا اكثر من 3000 شخص داخل ال promo code الخاصة بينا. فتجي تسجل خروج من حسابك وتجي تضغط بنقرة واحدة. فسننتظر، راح نفوت على تسجيل، نفوت بنقرة واحدة. طبعا يا ولد، هذا الكود راح ينطيك مضاعف على ايداعك يوم السبت ويوم الجمعة ويوم الاحد. طبعا نكتب 8x6 ونكتب G. طبعا يا ولد، هذا هو ال promo code، ولا تنسى تخلي العملة مال. طبعا يا ولد، لا تخلون رفض المكافأة حتى يجيكم الارباح. نسوي الكايزون X Games. فيا ولد، ندوس لتسجيل ونتخطى الحساب، فلا تنسى التسجيل ويانا. فيا ولد، بعد ما سجلته راح تجي على ال promo code، راح تجي تاخذ ال ID مالت حسابك. منين نجيب ال ID؟ نروح على السحب، نجي على السحب او الايداع، بكيفك، هو نفس الشيء، راح ينطيك ال ID. ناخذ ال ID، نسوي له نسخ، نجيب ال ID نخليه هنا، وال promo code مثل ما اشوف نسخ ال promo code جوا، راح تدوس عليها وراح ينطيك اياه، او تكتب 8x6 مثل ما اشوف، 8x6G، نقول له تسجيل. طبعا يا ولد، ظهر ان هذه الالعاب وياكم. طبعا يا ولد، قبل كل شيء لا تنسى تقرا المعلومات المكتوبات هنا، واذا ما عرفتن راح تدوس على ترجمة وتوافق على سياسة الشروط والتطبيق. نقول له رجوع، وانت بعد تقراهن لازم. طبعا يا ولد، راح نجي على سكريبت التفاحة مثل ما تشوفون او الطيارة. فانا راح اشرح لكم على التفاحة. فهسه راح نروح نرجع، راح نرجع للقائمة، نروح على كل الالعاب، نروح على لعبة Apple. مثل ما تشوفون يا ولد، هاي Apple، نسوي الادنى. طبعا يا ولد، قبل كل شيء يقول لك حدك توصل لحد 2.41 x، 2.41 الحد الادنى. فنقول له هسه البدء، راح يقول لنا مكان التفاحة. مثل ما تشوفون، نختار هذه، ندوس له مرة ثانية، راح يقول لنا بالزاوية، نختارها، ندوسه مرة ثانية، يقول لنا بالزاوية الثانية. طبعا يا ولد، هسه راح نشوف احنا ايش قد وصلنا. طبعا مثل ما تشوفون يقول لك 2.41، يعني لا تتعداها. تمام، انا راح اسحب. طبعا نلعب وياكم game ثاني. ندوس له هنا، ندوس له بعد البدء، ندوس للبدء مرة ثانية. مثل ما تشوفون يقول لك لا تتعدى 2.41، مثل ما تشوفون صحيح. طبعا يا ولد، نلعب game اخير، ننطي بدأ، ننطي بدأ مرة أخرى، ومثل ما تشوفون وياكم صحيح كل شيء بالسكريبت. طبعا يا ولد، السكريبت راح يكون رابط تحميله على قناتي بالتليجرام، راح اشير لكم اياه بالتليجرام، فلا تنسوا تخلونا لايكات واشتراكات حتى نستمر وياكم. طبعا يا ولد، السكريبت شغال بدون اي مشاكل، ومثل ما تشوفون منها التحديثات التطبيق وكل شيء راح يكون على قناتي بالتليجرام. ان شاء الله بالايام القادمة اضيف لكم لعبة كراش ولعبة مونديال، وعندك لعبة المهرج او لعبة الكنز. راح نضيف كل الالعاب، بس كل ما عليكم تتفاعلون ويانا، وان شاء الله راح اطور لكم السكريبت بشكل مو طبيعي. تمام يا ولد، ولهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى اعجابكم، لا تنسوا تخلون like واشتراك. مع السلامة.